Bon صباح الخير. بداية الرحلة الخولة علاء. فخر يستنى، فخر يستنى في يونس. وش فخر يونس مازال ما جاش؟ يا خويا قل له يقرب 10. واخيرا جا يونس. هيا يونس، هيا راقد يونس. هاي صاحبي مازال راقد يونس. ريثتي البارح؟ اختي تحب تحبس شوي؟ ربي يبارك. Fast Furious. روح تاع بول ووركر هاي لهنا. équipe هذه المرة الجاية ان شاء الله مرقدين. انا وصلنا لعناب اخويا. وصلنا على خير وعافيه مع الحمد لله يا رب، مع ال conducteur هذا meilleur conducteur في le monde، Fast and the Furious. المهم راه يقتلنا خويا فخري مسكين في حاله. سلام منعتي منه. سلام سلام وليك انت صاحبي منعتي منه والله منعتي. ويسكن في الصميد وكنا عتوله. فهمتي؟ مرة يقول لي اصبر ومرة قلت له ربي يسهل. يا خويا انا وصلنا للعلاء خويا. live شكون هو ده؟ الفيديو هذا باش نحطه بعد، باش نحطه بعد la police. هاو الولاد هاو يونس يونس وفخري مازالوا دايخين من الشوفير تاع قبيلة. انا في سيدي سالم درك. انا في سيدي سالم. سيدي سالم ماشي انت هم صاحب احنا لاحقين مرحبا بكم. دوك راحوا نشريو بدنا. نهار مليح عم بالك غدوه نو. والله نهار مليح غدوه نو. البحر نشوفوا بوطون راحوا نديروا الروح. واه اخويا دركا انا رايحين لل parc. رايحين لل parc تاع خونا زالا اخويا. او ركبني من قدام، او ركبني من قدام، ركبني من قدام. يقول لي غير الصلعه تاع بوبات. يا الدنيا اخويا خضرا ربي يبارك. اقسم بالله انا قلت لكم يجي وش اسمع راح يجي اروح حتى نص بشر صح. ما كانش كي يروح الفريق صح. اخويا هنا وصلنا لل parc. الخاوة. نعم الخاوة هنا على اخويا زولا كعبة واحدة. اخويا او قال لي عيط الزولا اخويا، نوض نعيطوا له الزولا اخويا. هاي اخويا نعيطوا لك الزولا العشق. يا فرات اخويا. خويا يونس، خويا يونس اخويا. وال parc اخويا تاع الجماعة تاعنا يعطيهم الصحة ربي يبارك، خدمة روعة. بخاوتنا اخويا. يا خويا ومازال هذا ومازال في طور الانجاز ان شاء الله، مازال برشا حوايج يديروه. يعطيهم الصحة، بلاصة باهيه، ربي يبارك، روعه. أشهد أن لا إله إلا الله. يا يونس اخوي، ربي يحفظك ان شاء الله. اجمعين. شنو فخري يا رب يا خويا، كثر خيرك على الاستضافة. كنت راح نقول لك الاستفاضه. كثر خيرك على الاستضافة اخويا زولا. بلا مزية. يا خويا. يقول يونس ياكل اخويا. اخويا يونس كول، يونس كول اخويا، ما تحشمش اخويا. يا فخر يا اخويا. ودرت هنا لقيمة دا. شوف ربي يبارك ما شاء الله. شوف اخويا زولا، هاك شوف مضيفنا. اخوي سخان تاع سوق هناك. وشي الحكاية صحة تاع الدجاج ب 25000 البرة الدجاج. وين الدجاج؟ هي البرة لا مشتيهاش الدجاجة ب 25000. وي على اخويا زولا، اخويا الغول، الولاد اخويا، فخر يا اخويا من هي ما حبش يكمل plat هو ويونس. كملتوا انا ما كملوش ال plat. كملتوا انا ولا ما كملتوش؟ ربي يبارك. الراس ما عجبوش والله اعلم. انا هو بالك يونس. باهي ربي يبارك. بصح ما كملتيش هو. مدير ريجيم. اسمع، كثر في ال quantité برك. quantité برك يا خويا. انا رايحين لل parc بركة. هذه الدنيا كاملة خضراء. ربي يبارك. شوف البلاصة كيفاه روعه والله روعه. هاو يونس اخوي، ربي يبارك. يونس الغول. نعطيه عطاه حق. حرك حرك. عطاه حق. عندك راسك، عندك. قاسما. نقول لك انا لقي رقبتك. اخويا حتى انت من بعد تخرج في الفيديو. او يوسف اخوي، يوسف الغول. او علاء مطلي يا اخويا مليح. Pull up هنا، pull up ولا pull up في الجنب. ال position تاع اهم حاجة هي ال grip، الحكم. تلقى برشا ناس يحكموا هنا بصوابعهم ويحب يطلع هنا. la position هذه مش مليحة، هنا قادر تضر ال poignet تاعك. اهم حاجة هي الحكم، لازم تحكم مليح هنا، لازم تلم. فهمنا يا جماعة؟ Position كاين ال active hang وال passive hang. ال passive hang تظل مسيب روحك، passive hang مسيب روحك خلاص. ال active هي راح تاكتيفي ال muscle تاعك باش تطلع. يعني هنا راح ناكتيفي، hop hop، كي تهبط راح تسيب روحك خلاص. كي نعاود نزيد نطلع hop فت. فهمنا؟ كيف كيف respiration. شفتوا يا جماعة؟ I wanna be able to walk out my front door without worrying about coming in conflict with the law. 'Cause now I know only I can stop the rain. If I follow him, they'll follow me, and I'll speak life into the words that you can see. 'Cause now I know only I can stop. oui خويا عبد الغني كعبه واحدة يا خوبا، يا كعبه واحدة. دقيقة كاميرا مان، يا دقيقة يصورنا يصورنا. وما تنساش تبعث لنا les vidéos. نخدم لكم فيديو ونبعثوا. الولاد ربي يبارك. oui بشبوش علاء الغول. عرفنا. ويونس ويونس. الحمامة ما خلاتوش، الحمامة ما خلاتوش، oui الحمامة ما خلاتوش. دور دور دور. work يا بجوز برا السبلة، يا بجوز يا بجوز برا السبلة، يا بجوز يا بجوز يا بجوز برا السبلة، يا بجوز يا بجوز يا بجوز برا السبلة. ال coach تاعكم مجنون خلاص. ال coach تاعكم لا جيبوها كم لك. يا انا الشبلة، يا بجوز يا بجوز برا الشبلة. يا بشبوش يا خويا يروح هذا يا خويا. انا نستنوا في شيف بوراك اهو كمليه اهو يصيب لينا. الشيف زولا. شيخ زولا السلام عليكم. شيف وليد. صحاب فارغ وكروان. او زولا اخويا متهلك تشوف. متهلي ها متهلي يا خويا. كملنا. هذا هو خاطي موسخ وبنين. شفتوه هذا؟ اصلنا ساعة نروحوا لوليد، وليد هو عقابه، هو عقابه اخويا، حتى هو متهلي، هو متهلي يا تشوف. السلام عليكم اخويا، ربي يعينك يا صاحبي. ولا normal دور هنا تاع sport برك. مريض يا خويا شوف هذا راهو champion، هذا راهو قداه كنت كيلو؟ 13 اقل 108 يعني 108 كيلو درك قداه وليت؟ 76. ربي يبارك. شوف اراده غوله 108 كيلو ولا 76 كيلو. شوف période هذا كله شكون معاه؟ شوف شكون معاه. شوف الغول تاعنا ربي يبارك. يستنى ساعة نقول لك واش راح تعطيني نوكل من الاخر صح؟ انا نفركت غير على الهفاقة، انا الهفاقة انا برك احكي لي على عندك كبدة، سلب، سلطة، ربي يبارك. فريت ما ندوروش باها، خبز ما ندوروش به، الملح ما ندوروش به. oui لا لا مستقبل بنين. وينك ما عملنا بقى؟ الولاد هم متعليين.